Hello everyone، عاملين ايه؟ النهاردة انا في LA في اجازة، وجهزت عملت very natural easy makeup look. انا غسلت شعري امبارح، استخدمت الكونديشنر ده من ماوي مويستشر، غسلت شعري وسرحته، وبعد كده عملت ستايلينج كده خفيف. وصحيت الصبح ما كانش شعري حلو قوي، فلميته كده عشان المية بقى والجو وكده، مش عايزاه يهيش كده. وبصراحة مكسلة اغسله النهاردة، فمش عارفة يعني احاول ان انا ما اغسلوش، هحاول ان انا يعني اكمل بيه لحد بالليل، عشان كده لميته كده. المهم ان انا عايزة اوريكم السان بلوك اللي انا بستخدمه من لاروش بوزي. ده السان بلوك اللي انا بستخدمه على وشي، وبصراحة هايل جدا، تحفة. يعني وشي مش بيتحرق، مش طبعا اكيد باخد لون بسمر شويه، بس وشي مش بيتحرق ومش بيوجعني ومش بيعمل حاجات يعني العلامات الحمراء دي اللي هو بعد الشمس او كده. فده it's very good. في فيديو النهاردة هنتكلم عن الاوتفيتس اللي هنقدر نلبسها في المصيف. اول اوتفيت لبسته هو الفستان الواسع، من الحاجات اللي انا بحبها جدا. الفستان ده بحب البرينتس بتاعته، كنت جايباه من H&M بس اولد كولكشن. هسيب في الديسكريبشن بوكس فساتين تانية افيلبل في المحلات لو حابين تشوفوها. لبست تحت الفستان المايو علشان اروح افطر الاول، فيكون شكل الاوتفيت مناسب للمطعم. بعد كده اروح البحر، ولبست معاه ساندلز ابيض والشنطة. اوكي، يلا بينا نجهز الشنطه بتاعه البحر عشان هنزل دلوقتي، هنزل افطر وبعد كده هروح البيتش. هاخد معايا الشنطه طبعا بتاعه ديور، شفتوها كتير ودايما بتصور بيها وانا في اي فاكيشن. انها غير انها طبعا ديور شكلها تحفه، كمان كبيره قوي، فبتاخد اي حاجه. هوريكم كميه الحاجات اللي انا هاخدها احطها في الشنطه دي. ديور ريفيرا. كمان هاخد البيتش تاول بتاعت برضو ديور. احلى حاجه فيها بقى انها كبيره جدا، فاقدر استخدمها بعد البحر او احطها يعني افرشها على البيتش. فيها سايد غامق كحلي كده، فيها سايد فاتح. اوكي، بعد كده هاخد المضرب بتاع البحر ده، اشتريته امبارح من بوتيك كده، جيفت بوتيك، كان لطيف قوي. طبعا النضاره بتاعتي من ريبان، هاند سانيتايزر علشان الامراض وكده وكورونا. هاخد الميك اب بقى اللي انا هاخده. اول حاجه ليب بالم دي من نيتروجينا، بس فيها اس بي اف 20 علشان الشمس وكده. كمان علشان لو حابه ان انا اروح مثلا برانش مثلا او غدا في مكان لطيف وكده، هاخد معايا الستيك ده من ميلك. ده عباره عن بلاشر، وكمان ممكن استخدمه ليبستيك لو انا حابه ان انا يعني اظبط الميك اب بتاعي وكده. lately عيني very dry، فبستخدم على طول اي دروبس. السان بلوك بقى اللي انا بستخدمه لجسمي من نيتروجينا ده. الحاجه فيه ان هو مش ابيض، شفاف، فلما بحطه كده على جسمي مش بيعمل اي بواقي لونها ابيض وكده، فده لطيف قوي. و SPF 70. حاجات الميك اب اللي انا بحب استخدمها هي ال ده ايه، setting spray من Urban Decay، علشان الميك اب كده يثبت. انا حاطه ميك اب خفيف، وعشان يعني الدنيا ما تسحش وكده هاخد الوالت بتاعتي والبان ميه
الشنطة طبعا مليانة حاجات زي ما قلت لكم، بحبها عشان هي كبيرة وبتاخد كل حاجة. بس كده. يلا نعمل جولة في الأوضة. اسم الفندق اللي قعدت فيه ماليبو بيتش ان. الأوض واسعة ومتجددة ونضيفة جدا، كمان الستاف very friendly. الأوضة فيها فاير بليس وكمان الفيو على البحر. تاني اوتفيت نقدر نلبسه في البحر هو الجامب سوت. ده انا كنت جايباه من زارا، لبسته مع سليبرز لونه نبيتي وشنطة البحر. اوكي، من الصور اللي انا شفتها على جوجل مابس ان في ووتر فولز بقى بجد يعني. فانا اخدت اوبر مثلا بتاع 20-25 دقيقة، ومشيت 20-25 دقيقة، وبعدين لقيت استنى هوريكم. اول حاجة هحط لكم الصور اللي انا شفتها في جوجل مابس وهوريكم الحقيقة. اوكي، اوكي. تالت اوتفيت نقدر نلبسه في المصيف هو القميص مع شورت. من اكتر الاوتفيتس اللي انا بحس انها مريحة سهلة جدا. لبست قميص ابيض قطن كنت جايباه من H&M. لبست بايكر شورت لونه اسود، نقدر نبدله مثلا بشورت كتان او شورت جينز. لبست بيركن ستوك لونه ابيض مع شنطة البحر. طبعا اكتبولي في التعليقات اي اوتفيت عجبكم اكتر، الفستان ولا جامب سوت ولا القميص مع الشورت.
دي نهاية فيديو النهاردة. هستنى اعرف رأيكم في التعليقات. ما تنسوش تعملوا لايك شير سبسكرايب. اتمنى لكم صيف سعيد. استنوني الفيديو الجاي. باي باي.